كنسكية. وأنت شو؟ بوداي. أبضاي. بدل ما نشوف نقاط القوة بنركز على نقاط الضعف. هون عن جد هون بتجي إنه الواحد شو بده من أولاده. بدي إياهم يكونوا مقبولين بالمجتمع مثل ما المجتمع بده، أو بدي أولادي يكونوا مبسوطين وهن يقدروا يغيروا المجتمع. عن جد أنا قبل صوفي، من قبل ما يكون عندي صوفي، كنت أقول إنه المجتمع كله غريب، حتى المدرسة، إنه نحن بنطلب كتير قصص من كل العالم، من أولادنا بنطلب قصص مش منطقية. مزبوط. كرمال شو؟ كرمال الجارة تقول عنا يي ابنها الأول بالصف، بنتها شاطرة. أنا من قبل ما يكون عندي صوفي ما بيعني لي عن جد، عن جد من الأساس، لأنه بحس إنه إذا هي بنتي ما عندها trisomie والأولى بصفها وطلعت حكيمة ومش مبسوطة، أو صوفي عندها trisomie وطلعت تشتغل شيء بتحبه ومبسوطة، لا أكيد صوفي مع trisomie ومبسوطة.